أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقتنا الأخرى من أمستردام. احنا حاليا في حديقة حيوان أمستردام، طبعا تعتبر هاي ثاني أكبر حديقة حيوان في هولندا بعد حديقة حيوان روتردام. تمتاز هاي الحديقة بعدة أماكن مميزة، من ضمنها اللي هو متحف البكتيريا أو الميكروبات. طبعا هذا المتحف الوحيد اللي موجود في العالم، طبعا ماكو منه بأي مكان. فمثل ما سمعتوا أيضا زئير الأسد حاليا. طبعا يوجد مجموعة مختلفة من هاي الحيوانات المميزة في هاي الحديقة، فخلونا نشوف وياكم المجموعة، يلا ننطلق. نتمنى لكم أمسية جميلة، تحياتي لكم، مع السلامة.